حبيباتي الفنات، كيف قلت لكم خارجه انا وقرة عيني. This is my outfit. المهم في الاخر وليت لبست هذا l'ensemble هذا، خديته من Shein، كيجي بحال هكا. صراحة كيجي زوين، في هذا détail هكا. درت معاه شال في ال rose fuchsia وغنهز معاه sac في ال rose fuchsia حتى هو. المهم ما بغيتش نلبس هذوك الحويجات حيت باقي عندي بزاف ديال الحوايج ديال الحال السخون، يعني ديال الصيف، بغيت نلبسهم قبل ما يبرد عليهم الحال، لانه من هنا الصيف ديال العام الجاي ما يمكنش نلبسهم لانه غيخرجوا حويجات جداد. This is my outfit. قولي لي كيفاش جاكم. دابا غادي ندوزو باش نديرو ميك اب بالزربه، يلا. المهم البنات، اول حاجة غادي نبدا بها نقيت حجباني. دابا غادي ندوز directement le teint، نخدم le teint يكون هكا خفيف. Bien sûr غادي نخدم l'écran solaire ديال Galbee plus mati skin، écran solaire teinté فيها l'invisible و teinté. Déjà راكم عارفين انا ما كنبغيش ندير foundations في الخرجات الخفاف. هادي البنات، شوفوا هاد les taches وهادشي كامل عندي فوجي غادي يختفي بهاد l'écran هادي. هاد mati skin كتماتيفي la peau، الخاصة للبشره الدهنيه. شوفوا لي البنات، vraiment كتخفي العيوب مزيان، زائد ان فيها hydratant، زائد ما كتبقاش لينا نهائيا معلكه ولا مزيته لنا في وجهنا لانها خاصة بالبشره الدهنيه. زائد انها كتريتي لنا les taches. علاش؟ لانها غنية بال niacinamide. ال niacinamide كيف قلت لكم كيتريتي لنا les taches وكيفتح لينا البشرة ديالنا. اي produit فيه نياسيناميد ولا نياسيناميد بوحديتو عرفوه انه فعال في les taches او في التفتيح ديال اللون ديال البشره. هذا البنات غتلقاوه في اي para اي pharmacie، خاص بالبشره الدهنيه، واعر واعر. شوفوا شوفوا البنات، واعر واعر هاد ال teinté هذا، يا سلام. غادي تستغناو على شي حاجة سميتها foundation لانكم كديروا écran solaire teinté وكتعالجوا البشرة ديالكم وكتخليوها matifiée، ما كتبقى معلكه، ما كتحتاجوا بودر ما حتى شي حاجه. Mati skin Galbee plus غتلقاو في les paras et les pharmacies. دوز البنات نيشان غادي نخدم حجباني ب le crayon ديال Suave. هذا crayon طبي ديال الحجبان، كيحافظ لينا على الرموش ديالنا، كيصلح حتى la peau sensible، يعني ما عندكم علاش تخافوا. Crayon ديال الحجبان اللي طبي، زائد انه كيرسم لينا poil à poil. راه فيه جوج ديال الالوان، فيه هاد الفاتح البنات الشهبات وفيه الغامق البنات اللي دايرين شعرهم كحل. المهم كنعمر به بحال هكا حجباني، كيرسم ليا poil à poil، كيعطيني un effet بحال يلاه معاوده ال microblading. حتى هو غادي تلقاوه في اي para واي pharmacie في المغرب كامل. يعني كيعاوني انني نرسم poil à poil وكيعاوني حتى نرسم حجباني هكا normal بحال كنرسم بشي crayon، والقدام ديال حجباني كنخدمو poil à poil. غادي ندير البنات directement blush ديال Essence. كنولي كنبان صفرا، خاصني ندير ال blush عاد وجهي كترجع فيه الحياة والحيويه. شفتو دابا اختي؟ ايوا اختي الله يعز ال blush. شوفوا البنات، كحلت هاد العين هادي، كحلتها حتى هي بال crayon ديال Suave، crayon طبي اللي غتلقاو توا في اي para او اي pharmacie. راكم عارفين ان العيني sensible، من مورا ما درت عملية ديال تصحيح النظر صعيب عليا ندير اي crayon العينية ولا اي ماسكارا العينيه. المهم كحلت عيني بهاد le crayon هذا ديال Suave لانه طبي او vraiment كيكحل داك الكحل الغري، عرفتوا داك ال noir الغري الزوين هو اللي كاين في هاد ال crayon هذا. هكا نسد عيني باش حتى الفوق حتى هو يتكحل. صافي من بعد غادي ندوز غير نقي شوية عيني من هنا حيت يلاه درت الماسكارا لتحت. المهم البنات هكا غنكون ساليت الميك اب ديالي المتواضع. بارفان غادي ندير Coco Chanel Mademoiselle، وهكا غنكون ساليت. وها هو ستويك اختي.